السلام عليكم شباب، اليوم لكم فيديو جديد من منتظر او server Dirt Craft. طبعا هو server خاص، واذا عجبكم راح نسوي بثوث وبعد فيديوهات على هذا ال server. قل لهم. 2,000 years later. قل لهم خلي يحطون like واشتراك. بين ما اجمع خشب خل اقول لكم شنو القواعد طبعا، او شنو خطتنا بهذا ال server. هذا ال server طبعا مثل ما قلت لكم خاص او تقدرون تطبون به. راح اقول لكم باخر الفيديو شلون تطبون بال server. المهم هذا ال server خاص، واني ومصطفى راح نتيم، راح نصير team ونلعب ضد الباقين، وراح نسوي يعني حصن وقلعة، يعني وذن السوالف مال التحالف. ولما نخلص نحكم العالم او يعني نحكم هذا ال server، او اذا ما قدرنا فاحنا راح نكون يعني من اقوى التيمات في هذا ال server. اي، شلونكم شباب؟ انا ومصطفى طبعا شباب احنا عندنا تكتيك، انا ومصطفى بكل server انه نصير انا وياه ونسوي قاعدة كبيرة. بذاك ال server سوينا قاعدة، سويناها يعني كلش كلش كبيرة، وحايط طوله 10 يعني بلوكات، وانتم تخيلوا كانت مساحتها كلش كبيرة. حطينا بيها محل وبيتنا ومزرعة ومخبأ سري، ولكن كل هذا راح في يعني شو اقول لكم ربع ساعة كله راح. واحد شو اسمه طاب لل server من ذول الطابون ويانا، رايح شو مسوي؟ انا مطي يعني مأمنة على ال server، حول game mode، خرب ال server. وهذا كل ما موجود بالسالفة. طبعا مصطفى جاب get upgrade من شنو، الله يستر الجواب هذا. okay، مثل ما قلت لكم ان شاء الله هاي البداية راح تكون يعني احلى بداية. انا هسه صدق احلى بداية. اوه خرفان، لا احنا بعدين نلونكم اسود اسود مرة تبقى الشقة اسود مري اسود. لا شاقة شاقة. okay اسود مري. شوف كذا بالشاقة اريدك وانك اسود. شو العنصر يا نصوري؟ جيبه واسكت، لا تتعنصر عليه. كذا بالشاقة شوارع، يعني لا حد ياخذ علي نظرة عنصرية. ترى حبوب لا يمه شنو شو قمت انكتب بلوتوث. اي والله دوكو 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 خروف خروف يا علي، قول يا الله يا الله. شو خلك دخل لك دخل لك دخل لك خل نطي شو اسمه سر المصطفى، العفو الصوفات. عينك يا مصطفى، مصطفى معلم خربان عند امه. فرط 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 كم مرة بويا مثل. انا اروح اقف مصطفى اصفر يا ابو الطيب. هو مصطفى غير اعرف وينه، شو لا ادري وينه ولا ادري وين مكانه. لا اسمع صوت واحد يكتب له خرفان. يلا يلا خلك اكتب له، اقول لك نعم. 2,000 years later. طبعا شباب، عود ردت على اساس انه دور على مصطفى، بس مصطفى لا يوجد، ما له اثر، اختفى بعد، لا يوجد. ايوه، ذاك هذا مصطفى، مصطفى مصطفى مصطفى، شلون diamond؟ لا مصطفى، لا يا حباب. ابد مو من عنده diamond، ابد ابد. استغفر الله، استغفر الله. اوه، شكرا. شكرا، تفيدوني مثل مصطفى، لا تفيدوني مثل مصطفى، الله يفيدكم. طبعا هذا اني طبعا انا بالعادة انا اجيب اول شي diamond، بس هو سبقني، يعني حبيبي والله، بس لا ما موجود هذا البيت، فكان هسه هو ما عنده diamond، ويمكن انا اجيب اول شي diamond، الله اعلم. فنروح ننزل caving من اول حلقة caving. يلا خلينا نروح نشوف لنا كهف ونطب لنا بيه. طبيت كهف قبل لا افتح التصوير، هسه جبت 19 فحماية، وبالطريق هم قبل شوية رحت جمعت لي كم خروف قتلت. okay، هاي iron. طبعا ال server معلق شوية عادي، server معلق عادي. طبعا هو يمكن النت انا عنده ضعيف ان شاء الله تعجبكم هاي السلسلة، او هاي يعني سلسلة Dirt Craft، هي سلسلة يعني مصطفى Game Over سواها، او مود بوكسنا، سلسلة Dirt Craft. مصطفى طبعا طلع وانا بحكي. فأنا كلش متأثر. ليش ما نسوي البديل؟ بس البديل الأحسن، server بدون مودات. طبعا هو مو عام، واذا ردت يعني تطب وياي، او اذا تريد تطب بهذا ال server، فتعال راسلني على هذا user التيك توك. هسه راح يطلع قدامك، هذا شوف، هسه راح يطلع فوق راسي هذا ال user. روح طبيه وراسلني وقل لي تعرف تبني، يعني ذن السوالف. انا احطيك كليشة وانت يعني جاوب، اذا لقيت انه انت يعني ضمن الشغلات، او اول شغلة بيها تحلف انه انت ما راح تخرب ال server. هاي مبروك عليك، طبيت ويانا الى server Dirt Craft. ان شاء الله تعجبكم هاي السلسلة، وفي.